السلام عليكم، كي دايرين مع الصحة؟ لاباس عليكم؟ بخير. اليوم غادي نصايبوا الدجاج معمر بالمعدنوس ومبخر، ولكن انا غندير معاه الدغميره باش يجي لذيذ والناس يلقاو فين باش يغمسوا. دابا غندوزو لطريقه التحضير. هنا عندي واحد الراس ديال الثومه محكوك، وعندي واحد جوج حامضه اللب ديال جوج حامضه طحنتو مع الماء، شوية الربيع غادي نطحنو مع الماء. عندي الربيع غنطحنو دابا، غنخويه على داك عندي معلقه كبيرة ديال القزبر، ومعلقة كبيرة ديال الخرقوم او الكركم، ومعلقة كبيرة عامرة ديال السكنجبير، ومعلقة صغيرة عامرة ديال المروزيه ديال الدجاج، ومعلقة صغيرة ديال الابزار، وجوج دويمات ديال الزعفران. وعندي معلقه ديال السمن اللي شاركت معكم، وعندي معلقه كبيرة عامرة ديال الهريسه. دابا من بعد ما راه ما عنديش اللي يصور ليا، غير سمحوا لي، من بعد ما خلطت ديك الشرموله راني شرملتو كامل. هانتي شرملتو وثقبتو من جهة الصدر، ثقبتو من هنايا وشرملتو مزيان بحال هكا بهاديك الشرموله مزيان، وغنخليه يرتاح شوية. انا غنقلبو على صدرو باش يشرب. من بعد هذا نديرو في الثلاجة يرتاح. من بعد هذا عاد غادي نعمرو وغنطيبو. تنبغي نطيبو عاد نعمرو، انا نديرو هكا. هذه معلقه ديال نص معلقه ديال التحميره، ونص معلقه ديال الخرقوم، ونص معلقه ديال سكينجبير، والراس معلقه ديال الابزار، ومعلقة صغيرة عامرة ديال الكمون، ومعلقة صغيرة عامرة ديال قزبر حبوب مطحون. ودابا غنديرهم هنايا. هذه حامضه انا قطعتها وطحنتها وزدتها، نقيتها، حيدت لها القشرة وزدتها. معلقه ديال الهريسه. هذا راني عمرته بالشرموله، وهذا انا نعمرو. بالنسبة للشرموله ها هي من بعد ما خلطتها. الدجاج ربطته بالميكه من هنايا وغنحطو في الكسكاس. دابا انا درتو في الكسكاس بالميكه، وغنحط هاد الغلاقه الفوق. درت الكناسي والكباد يتسلقوا مع قشرة الحامض والثومه والعطريه، ماشي الكمون، سكينجبير والخرقوم والابزار وشوية الهريسه. هذه الكبادي والكناسي من بعد ما تسلقوا غير شوية واحد 5 دقائق غلاو. دابا غادي نضيفهم للخليط ديال هنا. هذه داك المرقه اللي شرملت فيها الدجاج، دابا غنضيف لها هذه الكبادي والكناسي. دابا سديت عليه في الكوكوط غنخليه يطيب. هنايا الدغميره هي وجدات، غنخلي فيها شوية لان مازال ما بغا نسخن، عاد وليت تزيد شوية تشرب، داكشي علاش خليتها شوية. دابا غادي نقلبها في واحد الكوكوط صغيرة لان نمشيو لواحد البلاصة، ها غادي مسارين. ايوا غادي نقلبها في كوكوط صغيرة باش ما تشدناش بلاصة يعني في الطوموبيل. هنا دابا راه طابو، نخليهم يزيدوا على شي 5 دقائق وغنحيدها. الزبدة العادية يعني النباتية ولا الحيوانية اللي عندكم، والسمن والهريسه، وزدت معها شوية الزيت ملي تكونوا عاد في الفرن، زدت معها شوية الزيت باش يجي ما يجيش قاصح، يجي فتي. ودابا انا بديت كندهن، عاد تفكرت انني ما صورتش. المهم من بعد درتو في الطاوه وعندهنو من هنا ومن لهنا، من الظهر ديالو، من جيت الصدر والظهر ديالو، وغنديرو في الفران، نشعل عليه الفران لتحت والفوق. من بعد ما ندهنو. غادي نصورو نديكم. تحمروا صافي. دابا نخليهم غير في السخونيه ديال الفران. ودابا كنقول لكم بسلامه وتهلاو في راسكم. كنتمنى الوصفة تعجبكم، راه كيجي زوين. وبسلام عليكم.